في البداية كل الطرق شبه بعض، بس اللي بيفرق هو اللي يختار ويلعبها صح. أي شاب في بداية حياته بيبقى قدامه طرق كتير واختيارات أكتر، بس هل أنت فعلا هتعرف فين هو الطريق الصح؟ كل خطوة في الحياة زي الشطرنج، لازم تبقى واثق وجاهز، علشان كل تفصيلة بتغير النتيجة. أنا كنت شاب عادي جدا واتخرجت من إعلام، وأنا مش عارف أنا لسه هعمل إيه أو هروح فين، بس كان عندي طموح كبير. ابتدى من تحت الصفر، وكل تجربة كانت خطوة في خطة أكبر. صحيح ما كنتش عارف لسه هعمل إيه، بس كان لازم أتحرك. بدأت ككول سنتر، بعد كده في الصحافة ومراسل، واشتغلت موظف في شركات، لفيت في كذا شركة. بدأت أشوف نفسي أكتر في حتة الماركتينج، أو إني شاطر في الحتة دي أكتر. طب ليه أصلا ما فكرش أفتح شركة وأساعد الناس بدل جو النصب اللي بقى موجود اليومين دول؟ وفتحت فعلا شركة. كان في سقوط، بس الوقفة كانت أقوى. والشركة بسبب ظروف معينة قفلت. كان ممكن وقتها أسلم أقول إن أنا حاولت وخلاص بقى، بس أنا مش كده. رجع يبتدي من أول وجديد بعقلية قائد. رجعت تاني أشتغل موظف، بس من جوايا كنت بجهز نفسي إن أنا بقى مستعد لأي خطوة جاية. وفعلا الخطوة جت، وقابلت الحاج عبد الأمير. ولما الفرصة جت كان جاهز يبني الحلم اللي عمره ما سابه. وهنا بقى بدأت قصتنا إن إحنا نحول فرع واحد في طنطا لصرح كبير زي ده اسمه عبد الأمير. القطعة اللي بتكسب مش الأقوى، هي اللي تتحرك وقت ما الكل بيتردد. في كل فريق في حد وجوده فرق، وإحنا محظوظين إن محمد عاطف كان حركتنا الصح. ازيك يا عاطف؟ عايز اقول لك كل سنه وانت طيب، يا رب تكون سنه سعيده عليك. توفي يا توفي، كل سنه وانت طيب يا حبيبي، ودايما بخير وسعاده. الناس اللي ما تعرفوش اللي عاطف ده مش شغال معايا ولا راجل اخويا، لا ده ابني. عاطف باشا، كل سنه وانت طيب يا حبيب قلبي، وعقبال مليون سنه ودايما ناجح كده وسبورتر لينا، وان شاء الله دايما ناجحين مع بعض ومكسرين الدنيا. يا عاطف، يعني أنا من كتر حبي فيك ومن كتر اقتناعي بإدارتك، أنا كنت بتمنى ولا زلت بتمنى إن ابني يكون زيك. يا تيفا كل سنة وانت طيب، وان شاء الله تحقق كل اللي نفسك فيه وعقبال العمر كله يا رب. انت عارف انا بعزك ازاي، احنا اصحاب بقالنا 10 سنين، فان شاء الله توصل للي انت عايزه باذن الله. أجدع وأحسن صاحب ومدير في الدنيا. هابي بيرثداي يا تيفا. كل سنه وانت طيب يا عاطف، وسنه سعيده عليك ان شاء الله، والسنه اللي جايه كده يبقى معاك النور ان شاء الله، وسنه سعيده عليك ان شاء الله. كل سنه وانت طيب يا تيفا. يعني والله العظيم من الشخصيات فعلا اللي بتقف في ظهر الواحد، ودايما بيشجع الانسان او الشخص اللي عموما اللي بيشتغل معاه اللي هو يتطور ويكون عنده طموح اكتر. مستر عاطف كل سنة وانت طيب، ويا رب عقبال سنين كتير. انت شخص ناجح جدا وبتحب الشغل، وانا بجد بحب الشغل معاك جدا، ويا رب دايما في نجاح. كل سنه وانت طيب يا عاطف، وان شاء الله تكون في احسن مكان واحسن حال. كل سنه وانت طيب يا عطوف، وهابي بيرث داي. يا رب دايما انجح واشطر بني ادم انا اتعاملت معاه في الدنيا وعرفته. يا رب دايما ناجح ومكسر الدنيا واشطر واحد في الدنيا. هابي بيرث داي يا عاطف، ومن نجاح لنجاح ان شاء الله. كل سنه وانت طيب يا عطوفه، وعقبال مليون سنه في نجاح ان شاء الله. مبسوط جدا ان المدير بتاعي شخصيه زي محمد عاطف، وبجد انا بحبه جدا وبعتبره اخ ليا كبير، وبستفاد منه ومن خبرته في الشغل. وكل سنه وانت طيب، وان شاء الله تكون سنه سعيده عليك وتحقق نجاح اكتر من اللي انت محققه، واشوفك على طول مبسوط. هابي بيرث داي يا عاطف، ويا رب دايما في نجاح كده. كل سنه وانت طيب يا عطوف، وعقبال مليون سنه يا رب. انت بالنسبه لي شخص مهم جدا في حياتي كصديق، وفي الشغل بتعلم منك كل حاجه، بتشجعني دايما ان انا انجح، فمبسوطه جدا بجد ان انت شخص في حياتي. كل سنه وانت طيب يا مستر عاطف، وان شاء الله السنين اللي جايه احسن وفي تقدم. مستر محمد، كل سنه وانت طيب وسنه سعيده عليك. قعدت معاك مرتين بس شخصيه محترمه وحد مجتهد جدا، ربنا يديم المعروف، وكل سنه وانت طيب. تيفا حبيب قلبي، كل سنه وانت طيب يا حبيبي، وعقبال مليون سنه، ويا رب تبقى دايما ناجح وشاطر في شغلك وتحقق كل اللي نفسك فيه يا رب. يا مستر محمد، كل سنه وانت طيب وعقبال سنين كتيره يا رب، وانت في نجاح دايما، واشطر مدير في الدنيا، ودايما في نجاح. كل سنه وانت طيب يا عطوف، يعني احنا اصحاب بقالنا سنين، عشرة عمر، انت وقفت جنبي في الشغل في كل حاجه، يعني ربنا يخلينا لبعض ونفضل على طول في ظهر بعض. وكل سنه وانت طيب يا حبيبي. كل سنه وانت طيب يا تيفا، ودايما في نجاح يا رب.
كل سنة وانت طيب يا تيفا، ودايما في نجاح كده يا رب، وربنا يوفقك في حياتك كلها. كل سنة وانت طيب يا عاطف، سنة سعيدة عليك يا حبيبي، ودايما ناجح ومحقق كل اللي انت نفسك فيه، وان شاء الله بإذن الله السنة الجاية تبقى أكبر وأكبر وأكبر. يا تيفا كل سنة وانت طيب يا حبيبي، عام سعيد عليك يا رب، ويا رب عقبال مليون سنة في سعادة. عايز اقول له كل سنه وانت طيب، وان شاء الله السنه الجايه تكون حققت اكتر من اللي انت عايزه. مستر محمد كل سنه وانت طيب، وكل سنه وانت طيب يا حبيبي، ويا رب سنين كتير كده بخير وسعاده وربنا يوفقك. كل سنه وانت طيب يا حبيب قلبي، وعقبال مليون سنه. كل سنه وانت طيب، وعيد ميلاد سعيد عليك، ان شاء الله تحقق كل اللي بتتمناه السنه دي، وتبقى احلى من سنين فاتت كتير. بس بقول لك ايه، عايزين نلعب دومنه تفهمني، وعايزين نرجع امجاد زمان، فاكرها؟ وكفايه كاميرات بقى، كفايه كاميرات عشان احنا تعبنا. دايما في ظهري، ودايما كنت سند معايا، ودايما فكرك معايا كان قوي. في حاجات ما ينفعش اوصفها باللي جوايا عاطف، بس انت عارف انت بالنسبه لي ايه. انت بالنسبه لي اكتر من اخ، الاخ اللي ما ولدتوش امي بجد. انت اكتر من اخ، ودايما انت قوي معايا، ودايما انا بحبك، ودايما باخد رايك. كل سنه وانت طيب يا توفي، وعيد سعيد عليك حبيبي، وربنا يرزقك بالخير كله، ودايما قوي، ودايما سند معايا. بحبك يا توفي. عاطف بالنسبة لي هو مش مجرد صاحب، مش مجرد 10-12 سنة. عاطف بالنسبة لي بقى حد من أهلي. أنا في حاجات هو يعرفها عني أهلي ما يعرفوهاش. في يوم لو أنا احتجت حاجة هو أول حد بيجي في بالي. مش بتسند عليه مجرد صاحب أو معرفة، هو حد من أهلي. أنا كنت حاضر معاك كل المواقف الصعبة اللي مرينا بيها لما احنا كبرنا ونضجنا بدأنا نعتمد على نفسنا كرجالة. كنت حاضر معاك كل المواقف الصعبة اللي انت مريت بيها، وبالتالي لما ابتدينا نكبر وابتدينا ننجح نجحنا سوا. ان شاء الله طول العمر كده، ان شاء الله دايما نكبر وننجح سوا. انا دايما هكون في ظهرك، لان انت عمرك ما اتخليت، عمرك ما قصرت معايا في اي حاجة. احنا بجد مش مجرد صحاب، احنا اخوات واكتر من كده. احنا دايما هننجح، دايما باذن الله هنكبر سوا. انت تستاهل كل حاجه حلوه انت فيها دلوقتي، وتستاهل اكتر من كده بكتير.